VS كيلصق ليك هنايا الاخوان 98، يعني راه كيضرب 100. ها هي 100. شو اخوان؟ 100 100. يا واش الدراري، مرحبا بكم اليوم في واحد الفيديو جديد. عارف راسي غبرت عليكم بزاف الاخوان، سمحوا لي والله، سمحوا لي بزاف بزاف بزاف. غبرت عليكم دابا 5 شهور لواحد السبب اللي هو الباك الاخوان. كيف ما عارفين الباك ما معاش الضحك، داكشي علاش حاولت ن éviter اخوان. هادشي هو غير على ما نشد غير الباك ديالي واني معكم كيف ما دابا. انا رجعت معكم بواحد القوة ان شاء الله، ما كاينش الحبس الاخوان، ما كاين غير فيديوهات غير فيديوهات غير فيديوهات. داكشي علاش كنتمنى تسبورتوني يا اخوان، شي support اللي يكون هربان يا اخوان باش نكمل. كما عارفين يلا درت واحد الفيديو دابا، واش البارح ولا اول البارح، الصراحة ما عجبنيش داك التفاعل اللي فيه، ناقصه اخوان بزاف. داكشي علاش support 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 باش نكمل اخوان. كيف ما عارفين الاخوان انا عندي PC اللي ضعيف بزاف، ولكن اللي كنتقاتل باش نوصل للحلم تاعنا ديالي بحال الدراري الكبار راكم عارفين الاخوان. تنبقى نطلق لكم stream وكذا، هذه الهواية ديالي، كيعجبني هادشي ديال ال gaming وهادشي. داكشي علاش غادي نعطي فيه كل ما عندي الاخوان باش نوصل ان شاء الله للعالميه، علاش لا. كيف ما عارفين هذا هو ال setup ديالي المتواضع، متواضع الاخوان، اللي فيه واحد ال i5 quatrième، عيانه الاخوان الصراحه، DDR 3. ها هو كيف ما تشوفوا هنايا مشومر محلولة الاخوان كامل، ولكن غير كنعدي. نقول لكم بعدا اول حاجة الدراري، هاد ال setup هذا كيفاش قاديتو بعدا، كيفاش بديت هاد الشيء، كيفاش كنت شريت داك ال PC اللي وريتكم عاد دابا ب 1000 درهم الاخوان. ايه 1000 درهم من جوميا، مع وصلني شريت هاد l'écran هادي ب 500 درهم. وناري على كذاب، وناري على كذاب. شنو 500، 250 درهم اخوان. ديك الساعات كما كنت كاع كنعرف حتى حاجه، يعني قلبني خونا اللي باعها ليا، ولكن هانيه ماشي مشكل. كنت بغيت غير نشوف واش خدام بدا ال PC ولا لا. صافي موراها كانت عند خويا هاد ال clavier، هي اللي ماشي ميكانيك، غير الديكور ديال الميكانيك وصافي. What the fuck is that? عطيها ليا قال لي هاك عدي بها وكذا. هاد ال casque حتى هو عطاه ليا قال لي عدي به. كان عندي واحد ال casque الاخوان ميت، كديرو في راسك الشقيقة غادي تنوض لك في راس الشقيقه. صافي موراها دابا هادي بشي سيمانه جمعت شوية ديال الفليسات وانا نشري هاد ال souris، حيت هي كانت عندي واحد ال souris عيانه. شريت هاد ال souris Attack Shark الاخوان اللي عجبتني بزاف في الخدمة ديالها، راه حطيت واحد ال reel عليها. موراها شريت الطابيه اللي جاتني معاها، طابيه حتى هي عجبتني، فيها واحد السلاسة ديال الماوس واعرة واعرة الاخوان. هادشي كامل تقريبا طاح عليا قول 250 درهم، ب clavier ب souris tapis وب casque الاخوان، طاح ليا ب 250 درهم. حيتاش هاد ال souris وهاد ال clavier جبتهم ب 150 من تيمو، راه داكشي خيالي الاخوان. وخلاص ال clavier كان شراه خويا ب 100 درهم، وال casque اللي عطاه ليا من عنده، يعني 250 درهم المجموع كامل. كيف ما كتشوفوا الاخوان دخلت لكم Free Fire على هذا الحاسوب اللي وريتكم دابا، اضعف حاسوب كاين مع هذا الشيء اللي زوين اللي عاجبني الصراحة. كيف ما كتشوفوا ال FPS لعب ليا 60، راه كيف ما شفتوا في الفيديو 60 90. المهم هانتوما هادشي مازال ما دايرش كاع ال glitch، فاش غادي ندير ال glitch غتشوفوا ال FPS شحال غادي يولي. دراري شوف شوف غنقد قدامكم ال glitch باش تشوفوا ال FPS شحال هنايا، شوف شحال غادي يولي دابا. تفرجوا تفرجوا تفرجوا، عينو عينو، ملك المحاكيات الاخوان، ملك المحاكيات. هانتوما غادي تشوفوا دابا كتدخل هاد الموتور هذا وكتهبط، هذا اللي درتي فيه قبيلة 90 كدير فيه 240 وكدير sauvegarder. اش كدير هادشي هو مع كدير هاد sauvegarder، ها هي FPS كتلصق لك هنايا الاخوان 90، شو 98، يعني راه كيضرب 100. ها هي 100. شو اخوان؟ 100 100. باش تعرفوا ملك المحاكيات عاد اليكم. Wait a minute. Who are you? بعد ما اخوان راكم شفتوا درت ال glitch درت كلشي، شفتوا ال FPS شحال طلع شحال تزاد وكلشي. داكشي علاش دابا غادي نمشي ندخل نوريكم اللعب كيف السلسه الاخوان، باش ماشي تقولوا راه غير FPS اللي زايد، اللعب راه سلس بزاف الدراري. نديرو ديو في الدبل واحد، اوبا ندخلو وغادي تشوف كلشي قدام عينيكم. قديت الاخوان غير الكاميرا باش نقصر اللعب هكا، نشوف. Okay. اللعب هكا احسن. خليته يقتلني، خليته يقتلني. كيف ما شفتوا اخوان، راه اللعب سلس وال FPS هانتوما كيف ما كتشوفوا راه ناشط الاخوان. يعني نوري لكم، هانتوما راه ناشط بزاف. داكشي علاش انا خصني ندي سلاح، خصني ندي سلاح. هانتوما شوف واحد، ويلي ويلي، ال Deagle ضاعوا ضاعوا اخوان. والله الا السوري، السوري واعر. عرفتو هاد السوري واعرة واعرة، وحق الله خدامة ليا 100%. انا بالضبط، وي وي وي، كي درت له، ويلي ويلي كي درت له، ويلي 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 كي درت له. ناري ناري، ما يمكنش اخوان، راه هادشي راه ناضي والله تناضي. واخا clavier شوية عندها تردد ديال السرعة شوية قليله الاخوان، ولكن هذه هي اللي عليها كلشي. كتبدا كطير في السما بنادم، كتضحكش معاهم، كتضحكش. شوف كغادي ندير لهذا، شوف بلاتي بلاتي، فين هو بان؟ Where are you؟ مشى. اجي انت عاوتاني. One tap، one tap، والله one tap. والله one tap. شو الاخوان، والله يتلعب سلس وال FPS راه ضاحك الاخوان، ما كيهبطش كاع على 60، كاع ما كاينش فوق 60، فوق 60 الاخوان. وهذا الشيء هو ما مقادش حتى ما مروتيش حتى المحاكي، يعني كل روتيت المحاكي ويلي ولا انا نتهضر معاهم غير هكا. شوف المهم اخوتي، كيف ما شفتوا، اللعب راه سلس وال FPS راه خدام اخوان كيف ما كتشوفوا هنايا فوق 60، ما كاين لا lag لا والو. ال glitch درتو، زدت ال FPS، زاد لي ال FPS، يعني راه كلشي مقاد. المهم الدراري، كان هذا هو la fin ديال الفيديو. ما تنساوش تسيبورتوني وتدعموني بشي like و subscribe وتهلاو.